برجله امور واضحة، لاباس عليها. عندها الفلوس ما تقولش تونس كاملة. الدنيا غليت، اقتصاد واقف، ما فماش خدمة، خدمة ما فماش، العباد ما عندهاش فلوس، فهمني؟ touriste ما فماش، اللي يشوف كياسات مسكرة ويشوف الواحد باش يجي touriste ما يجيش. juste على الطبقة كل مساكن كل اللي ما عندهم الزواولية معناها الاخر، كيفاش معناها باش يتقبل المقدرة الشرائية اللي هي معناها بصفة مهولة. معيشة تخرج ب10 دينارات تروح فرنك، لا أنا معيشة مازلت فيها معيشة غالية الدنيا خويا، نار تشعل، خضرة غالية، اللحم هذاك نتفرجوا فيه توا، تمشي تعمل معاه تصويرة تهبطها على الفيسبوك تخلطش على j'aime، فهمتني؟ أنا نحب نقول لهم تونس راهي تعبت، توكل في تونس وفي ليبيا، قص علينا خط ليبيا تو نولي ناخذ الطماطم نتاعنا ب500. المعيشة غليت صحيح، mais puisque انا étudiante مانيش حاسه برشا بال intensité نتاع المشكلة، على خاطر انا كل شيء ناخذ فيه prix étudiant، نمشي لل resto ناكل prix étudiant، ناخذ نهز carte étudiant ناخذ معناها حاجة معناها moitié prix، donc مش مقلقتني. تو تجي للاسواق الشعبية تلقى اسوام معناها مناسبة، باش تمشي انت معناها بقعة ما عادش كيما المنزل المنار بالطبيعة باش تلقى الاسوام غالية. ما عادش فما تشوف الخدام ما عادش يحب يخدم زاد، الفلاح كي يجيب شي يغلي شكون اللي قاعد يغلي فيه؟ ما هو الحكاية هذه زاد ما فماش انتاج، ما فماش نقولوا باش يهبط للسوق. الطماطم كانت ب 2000 فرنك ولا الدينار ب 700 500، البطاطا ب 500، الدنيا ارفقت شوية. بطبيعة الحال كل شيء غلي، كل شيء زين، وان شاء الله نقولوا عندنا امل في الزيادة في الاجور ان شاء الله باش يحققوها، يظل لي هكا يتقووا. donc ان شاء الله تفرهد شوية خاطر ركبتوا علينا. الشعب التونسي الزوالي قبل ياكل شكشوك، توا شكشوك اخويا كيلو في سوم كيلو في الدمير وما تخلطش عليها. كل واحد يعيش حسب طاقته، هكا يعيش مرة باهي مرة فوق مرة لوطه، comme tout le monde هكا. غالي المعيشة، الدجاج ب 5000، اللحم ب 20000 ب 22، شنو المعيشة غالية برشا. راهو الوضع في تونس راهو صعيب ياسر معروف، والثورة ذي قامت على أساس شغل حرية كرامة وطنية، البطالة موجودة بزايد وكثر، معناها باش نقول لكم الشر ما كنا. كل شيء غلي، زوالي مات أخوي، ننظر للحكومة ماذا بيا تشوف لنا حل أخوي في كل شيء. ويرحم والديك. عايزين على الخبز فهمتني، على الواحد خبز وماء بين عليه، والخبز شغل حرية كرامة وطنية، طلعنا نحن في السواد تحت السفيليه، واصحاب المال والاعمال طلعوا فوق جملة واحدة ونحن بقينا اللوطه جملة واحدة.